الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم في أخبار الفن والفنانين. سيتعرض كوكب الأرض لخطر كوني بحلول الأيام القادمة، وهو احتمالية اصطدام كويكب بيعادل 50 ضعف حجم كرة القدم بكوكب الأرض. ووفقا لأحد المواقع، فإن الكويكب الضخم المعروف باسم FL2 2020 من المحتمل أن يضرب الأرض، خاصة وإنه سيمر بالقرب من الأرض على بعد 145 ألف كيلو متر، ويسير بسرعة 72420 كيلو متر في الساعة. ويتراوح قطر الكويكب ما بين 15 حتى 34 متر، ويعد هذا الكويكب كبير الحجم نسبيا مقارنة بكويكبات صخرية أخرى هددت الأرض. ولكن بحسب خبراء وكالة ناسا، فإن مرور هذا الكويكب لا يمثل خطر أو تهديد لأي شخص، فالخطر الوحيد لمروره بيتمثل في مروره بجوار الغلاف الجوي واحتراقه، وفي هذه الحالة سيؤثر على الأرض. وكويكب FL2 2020 الذي سيمر بجوار الأرض في غضون أيام يعد آمنا إلى حد كبير، ولكنه مشابه للكويكب الضخم الذي لم يتم اكتشافه إلا وهو فوق سماء روسيا في عام 2013، والذي انفجر حينها في السماء نتيجة احتكاكه بالغلاف الجوي، وأدى إلى تفجير آلاف النوافذ حينها.